السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم مشاهدي ومشاهدات قناة هميزات أم الحسنين بفاس، مع فيديو جديد مع طلامط جداد. جديد دائما مع الجديد. هادو طلامط جداد همزة، الناس اللي عندهم الصالونات الصغار. هانتوما طلامط رائعين دايرين بحال الشكل ديال الطرز الفاسي، كاين اللي كيقولوا له طرز الحساب. هادو الطلامط الزواقة وهادو المخاد تيحمقوا. هاد الطلامطات البلدي شوفوا فيه ديك يعني ديك الزواقات بحال القبه، بحال الفاسي. يعني انا شفتهم كيبانوا بحال الفاسي. حليل هاد الطليمطات جداد. هادو جوج طلامط مطلوقين ما فيهمش لاستيك. هانتوما مطلوقين هاد الظهر ديالهم ما فيهمش لاستيك، يعني غير مفصلين. وحده فيها 2 متر و70 وحده 2 متر و60. معاهم 7 الخديات بحال هكا، 7 الخديات هما خدادي فيهم 7 الخديات، و3 د المساند بالزوقه ديال التلميطه. هما 3 د المسندات بالزوقه ديال التلميطه. مزيونين هاد الطليمطات بالنسبه اللي عندها سيجور، ولا عندها صالون صغيور، ولا عندها شي بليصه يعني كيكون الصالون قبالته واحد السيجور بحال هكا. كاين اللي عندها صالون وقبالته بحال وسط الدار كتهز غير 2 فريشات. المهم مطلوقين من الطرف للطرف 2 متر و60 2 متر و70 ظرف. اللي بغاهم 0641 67 33 95 ارسال الى جميع المدن. بالنسبه لاكثر من 1000 درهم الناس اللي كيشوفوا القناه ديالي، راكم الا كانوا طلامط اكثر من 1000 درهم راكم كتصيفطوا فقط ثمن طلامط. كنصيفط لكم كليه خاصه ناضيه عبر نقل بضائع 6 ايام. والا كنت الا كانوا اقل من 1000 درهم تصيفطوا الثمن طلامط زائد 50 درهم فقط. كنصيفط لكم كليه خالصه. وإلا كنتو غادي يعني حتى توصلكم عاد تخلصوا نقل البضائع، يعني نقل البضائع كتصيفطوا لي قبل غير ثمن طلامط اللي في الفيديو اللي قل من 1000 درهم. وفاش كتوصلكم الكليه شحال ما جاكم من كيلو كتخلصوه، اللي جاكم غادي تخلصوه. واللي بغاتني نصيفط لها الكليه خالصه كتصيفط لي فقط ثمن 50 درهم، وخا تكون الدار كبيره. مرحبا بكم. الا كنتو كتشوفوا القناه ديالي لاول مره ما تنساوش ديروا اشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. تبارك الله عليكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.